مساء الخير عليكم. رجعت لكم بفيديو جديد من قناه معكم سحر في المطبخ. النهارده هعمل معاكم اكله حلوه قوي ان شاء الله، وانا عن نفسي بحبها قوي. هعمل معاكم الكرنبيه بطريقه حلوه كده ان شاء الله هتعجبكم. دلوقتي احنا حاطين حله على النار فيها ميه، وحط عليها كمون، وحط عليها شويه ملح بصوت. وطبعا انا مقطعه الكرنبيه عشان اختصارا للوقت كده. وهنحط الكرنبيط في الميه حوالي من 10 ل 12 13 دقيقه، وهنعمل له خلطه مع بعض ان شاء الله هتعجبكم، وهيطلع ان شاء الله مقرمش وحلو ومش شارب زيت. اهم حاجه دلوقتي هننزل بالكرنبيط. بسم الله الرحمن الرحيم. صدقيني جربيه بالطريقه دي، انا واثقه ان هو هيعجبك ان شاء الله. الطريقه دي ما بتخليش الكرنبيط يشرب زيت خالص، وفي نفس الوقت بيبقى فيه قرمشه كده حلوه. تمام كده. وهنغطي الحله مده 10 12 دقيقه، وهرجع لكم تاني ان شاء الله. ودلوقتي بقى جيت معاكم للخلطه اللي هي بتمنع الناس ان هم يعملوا كرنبيط، اللي هي ايه؟ البيض. النهارده هنعمل الخلطه دي وطعمها ان شاء الله جميل ببيضه واحده بس. اول حاجه احنا هنا الخلطه اللي هي الناشفه، هنا كوبايه ونص دقيق من الحجم ده، او اي كوبايه عندك، كوبايه ونص دقيق. تمام. وهنا برضو كوبايه ونص دقيق. هنا دي الخلطه السايله ودي الناشفه. هننزل عليها توم بودره، هنا واضح في الكاميرا كده، توم بودره، ملح، بصل بودره، بابريكا، بهارات فراخ، كمون، فلفل اسمر. يبقى توم بودره، ملح، بصل بودره، فلفل اسمر، بابريكا، بهارات فراخ، كمون. هننزل بيهم هنا المكونات، وهنكسر بيضه. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا البيض بقى غالي، لازم ناخد معاميه البيض كلها. تمام. وهننزل عليها بالميه. بسم الله الرحمن الرحيم. مش هنفضي كل الميه علشان ما تبقاش خفيفه. تمام. لغايه ما تبقى بالسم كده كده، واضح في الكاميرا اهوت، ولا تقيله قوي ولا خفيفه قوي، عامله زي عجينه الكريم. هننزل بقى عليها بالمكون السحري اللي هو مش هيخليها تشرب زيت، وهيخليها في نفس الوقت خفيفه وهفه، خفيفه وناشفه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللي هو النشف. وهنقلب تاني، لو احتاجت سنه ميه برضو هنزود. كده برضو كده وصلت للقوام اللي انا عايزاه اهو. هنزل عليها بقى بشويه خضره. الخضره دي عباره عن شبت وعلى بقدونس. بسم الله الرحمن الرحيم. كده وهنقلبها. عايزه اقول لكم ريحتها فظيعه. هنا بقى خلصنا هنا الخلطه السايله. هنيجي بقى الخلطه الناشفه. احنا قلنا هنا كوبايه ونص دقيق، هننزل عليها بنفس التوابل اللي احنا كنا حاطينها، بابريكا، فلفل اسمر، بهارات فراخ، كمون، شويه ملح خفيف عشان هنا الكرنبيط هو مسلوق فيه ملح، وهنا الخلطه برضو فيها ملح، توم بودره، بصل بودره. هننزل عليها كده وهنديها تقليبه بسيطه، بحيث
بس تجانس كل الطعم مع بعضه. وهرجع لكم تاني. وكده بقى حطيت الزيت على النار وهنزل بالكرنبيط. كده على الدقيق كده. بالطريقة دي كده. هكمل انا بقى ايه، بقيت المقدار كده مع نفسي، وهرجع لكم في الاخر ان شاء الله هنشوف النتيجه مع بعض. ايه رايكم بقى في المنظر ده كده؟ بعد ما خلصنا حطينا له شويه بقدونس وشويه شبت كده بصوت على الوش، منظر كده. ما شاء الله شكله جميل وطعمه احلى. ويا ريت تجربوا الطريقه دي، واللي يجرب الطريقه دي يكتب لي في الكومنتات اخبار النتيجه معاه ايه. ان شاء الله هتطلع حلوه. وما تنسوش بقى الاشتراك بقى في القناه وتفعيل زر الجرس ليصلكم مني كل جديد. وتابعوني على التيك توك. كانت معكم سحر من قناه سحر في المطبخ. السلام.